مرحبا. أهم 8 أسئلة راح تواجهها بأغلب مقابلات العمل. السؤال الأول: حدثني عن نفسك. وهذا السؤال أعتبره لكسر الجمود ما بينك كمرشح وبين صاحب العمل. مو الهدف منه تذكر التعداد السكاني لأهل بيتك وأصدقائك وتذكر تفاصيل حياتك الخاصة. جوابك راح يكون من خلال ذكر شلون بديت مسارك المهني وشلون اختاريت تخصصك بالجامعة. يعني راح تقول خلال ال4 سنوات الماضية درست بكلية الهندسة قسم الهندسة الكهربائية وتخرجت بمعدل جيد أو جيد جدا، ومشروع التخرج كان عن كذا وكذا وكذا، وبهذا المشروع اشتغلنا ويا المشرف أو الدكتور الفلاني لحل مشكلة معينة وقدرنا نحلها، ومشروع التخرج طبقناه بالشركة أو الوزارة الفلانية ولمدة 3 أشهر واشتغلت بعدة أقسام وتذكرها. السؤال الثاني: وين تشوف نفسك بعد 5 سنوات؟ مو تقول أشوف نفسي بمكانك أو بمكان مديري، تقول أبدي بهذا المنصب أول شيء وأطور من مهاراتي، وبعد اكتساب الخبرة اللازمة أطمح لمنصب أعلى كمساعد مدير وبعدها مدير وهكذا. السؤال الثالث: شنو نقاط قوتك؟ جواب السؤال مرتبط بمهاراتك الشخصية. راح تسأل نفسك شنو أفضل مهاراتك بالعمل، يعني كمهارة التواصل أو القيادة أو التفاوض، الإقناع، وبشرط تكون متماشية مع المنصب المطلوب. بمعنى نقاط قوتك راح تعتبر كحلول المشاكل الحالية اللي تعاني منها الشركة. السؤال الرابع: شنو هي نقاط ضعفك؟ يعني لا تقول أنا عصبي وأتنرفز بسرعة، قول كلش أتضايق مثلا من يتأخر موظف بقسمي أو ما يلتزم بوقته بالحضور، أو قول أنا كلش دقيق بشغلي وما أحب أسلم الشغل إذا ما مخلصه بالكامل، أو تقول نقطة ضعفي هي الالتزام بالمواعيد، لهذا سويت تو دو ليست أو منبه بموبايلي حتى تذكرني بالمواعيد. السؤال الخامس: إيش تعرف عن شركتنا؟ هذا السؤال بخدعة، راح يسألك هالسؤال حتى يعرف مدى رغبتك بالعمل بالشركة. يعني جوابك لازم يكون عن دراية بمنتجات الشركة وشنو الخدمات اللي تقدمها، واحكي عن نجاحاتها وسمعتها بالسوق. طبعا لازم تبحث عن الشركة بالانترنت أو تسأل أحد عن الشركة قبل المقابلة. السؤال السادس: اذكر لنا مشكلة صعبة بحياتك المهنية وشلون تغلبت عليها. طبعا هذا السؤال راح ينطيك فرصة للتركيز على مهارتين: الأولى مهارة العمل الجماعي، والثانية مهارة حل المشاكل. يعني لا تدخل المقابلة بدون ما محضر قصة بحياتك المهنية بيها مشكلة وبيها حل. السؤال السابع: خلال عملك احتمال تكون هناك أعمال إضافية مطلوبة منك، شنو جوابك؟ لا تقول طلباتك أوامر واللي تأمر بيه راح أنفذه وبخدمتك حتى تضمن الوظيفة. تقول أي أعمال إضافية أعتبرها فرصة إلي حتى أطور من مهاراتي ومن قدراتي وأضيفها بالسي في مالتي للمستقبل. السؤال الثامن والأخير: الراتب المتوقع. أمر تحديد الراتب يعتمد على خبرتك في التفاوض، فصاحب العمل يريد يشغل الوظيفة بأقل التكاليف وأنت تريد تحصل على هالوظيفة هاي بأعلى راتب. فإذا حسيت الأمور بالمقابلة تجري لصالحك فصاحب العمل راح يقول لك على سبيل المثال يعني احنا شفناك انه انت الشخص المناسب حتى تشغل هاي الوظيفة، ويسعدنا مثلا انه تكون فرد من افراد اسرتنا بالشركة، بس خلينا نعرف شنو الراتب اللي انت تتوقع راح تاخذه من هالوظيفة. افضل جواب راح تقول له هالجوابين. راح تقول افضل انه اسمع عرضك بالاول، وهذا العرض اللي راح تنطيني اياه راح يتناسب ويا مؤهلاتي وخبراتي وراح يتناسب مع ظروف العمل وسقف الرواتب الموجودة بشركتكم. وإذا انطاك رقم وما عجبك الرقم بإمكانك تقول له انطيني مهلة أفكر في يوم أو يومين، وبعدها راح نتواصل من خلال الإيميل أو التليفون. بتصرفك هذا أنت فاوضته وخليته يعرف أنك واثق من خبرتك وقدراتك، ومن خلال الإيميل راح تبدون تتفاوضون على الراتب النهائي. وأخيراً راح تنسأل هذا السؤال من الشخص اللي يقابلك، راح يقول لك عندك سؤال أو استفسار. طبعا راح تعرف أنه هذا مؤشر لنهاية المقابلة. لا تجاوب لا ما عندي سؤال أبد، لأن إذا جاوبت بلا راح تنطي انطباع غير جاد بالوظيفة ويأس بنفس الوقت. حاول تسأل على سبيل المثال إيش وقت أتوقع اتصال من عندكم إن شاء الله بخصوص القبول أو الرفض، أو راح تقول لهم راح تتواصلون وياي من خلال الإيميل أو من خلال التليفون. أو سؤال آخر تقول لهم إذا تم القبول على سبيل المثال إيش وقت أباشر بالدوام،
وهكذا. أتمنى تستفادون من هاي الأسئلة والأجوبة. إذا عندكم أي سؤال أو استفسار اكتبوا لي بالتعليقات. أشوفكم بخير.